السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام وأنتم بخير. دعاء يوم التروية: اللهم أروي قلوبنا بهجة وراحة لا تنقطع، وأروي حياتنا بالأقدار الجميلة، وأبعد عنها هم الدنيا وضيق الحياة. ونسألك يا ربنا أن تروي عطشنا من يد نبيك الكريم يوم لا ظل إلا ظلك. يا رب أروي حياتنا بالأقدار السعيدة والأيام الجميلة، وابعد عنها هم الدنيا وضيق الحياة. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب يعقبه حسرة ويورث الندامة ويحبس الرزق ويرد الدعاء. اللهم افتح لي أبواب رحمتك وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم نور لي دربي واغفر لي ذنبي وحقق لي ما يكون خيرا لي وما أتمناه. اللهم طهر قلبي من الحسد. اللهم أشرح صدري واسعدني وتقبل صلاتي وجميع طاعاتي وأجب دعواتي وأكشف كربتي وهمي وغمي، واغفر ذنبي وأصلح لي حالي وأجلو حزني وبيض وجهي، واجعل الريان بابي والفردوس ثوابي والكوثر شرابي، واجعل لي فيما أحب نصيب. اللهم إني عبدك الفقير إليك وأنت الغني، أسألك فرحة قريبة تريح القلب فبشرني بها، وأسألك الشفاء فعافني ورحمتك فارحمني وراحة البال والعتق من النيران. وشكرا، وكل عام وأنتم بخير.